رسالة لشوف تيفي، وخصوصا الصحفية فاطمة الزهراء. هاد الصحفية كانت كتطلع ليا كثير وكنشوفها بحال جميع المغاربة، كنت احترمها الى امد قريب. كنشوفها انسانه مكافحة مناضله، كتنقل من مدينة لمدينة بغض النظر على المحتوى اللي كتقدم هاد الجريدة الالكترونية. والله جيتو في بلاد فيها السيبه والتسيب. على اي، اليوم كنتوجه بالخطاب لفاطمة الزهراء الى باقي فيك ذره ديال الانسانية. اليوم فقنا على فضيحة حاطينها نتوما بالخط العريض ديال واحد السيدة، انا ما كنتش كنعرفها بانها ممثلة، كنت كنشوفها غير في السوشيال ميديا كتطلع ليا مرة مرة. كغيري من المغاربة اليوم دخلت الانستغرام، الفيسبوك، تيك توك، كاملين ما عندهمش شي حاجة كيهضروا عليها الا الفضيحة، ما اسميتموه فضيحة، بان هاد البنت هادي حصلوها في واحد الدار مع واحد الشخص بالخيانة الزوجية، ان هذاك الشخص مزوج هي وصاحبتها. دابا غنتحدث معاك دينيا قانونيا، عاد فاش غنرجع لك انت كشخص فاطمة الزهراء. دينيا ما عندناش شي حاجة في القران سميتها الخيانة الزوجية، عندنا الزينة، والزينة.